إيه بدي احرقك حرق انت وياه ومن قلع من وشي. لك يا اهلا وسهلا. اهلين فيك يا قلبي. لك شو بك من امبارح عم بتدقي لي، بدك يعني ضروري، شو في؟ لك بتتذكري فاضل؟ فاضل تبع السهرة امبارح. فاضل؟ ايه تذكرته، مو هاد اللي رحت لعنده على الطاولة مشان شغل لي السيجارة، قعدنا انا وياه نحكي شوي، بس شبو؟ طلب مني عنوان بيتك وقال لي اليوم المسا بده يمرق لعندك. عم تمزحي؟ ايه والله، كنت بدي خلي لك اياها مفاجأة، بس اجيت لعندك مشان الحلوان. لك الك احلى حلوان. قربشي. ما تخليني دق للصالون؟ وانا كمان بدك تسمحي لي بدي روح، بس لا تنسي الحلوان. قربشيني. الو أبي، كيفك؟ بدي اجي اعمل شعراتي. يلا مسافة الطريق بكون عندك. يلا bye. مساء الخير. لك يا مسا النور والخيرات والليرات. لك اهلين استاذ فاضل. كأنك بتعرفي اني جاي لعندك؟ لا ابدا، بس انا هيك على طول بضل ببيتي باخر اناقتي. طيب انت عرفانة شو بدي؟ ايه عم حاول كون غشيمة. احذر شو، انا برأيي مشان ما نضل ناخد ونعطي مع بعض على الباب، تفضل لجوا. ايه ليش لا؟ نتفضل. ما بتعرف قديش زيارتك عزيزة علي، وخاصة انت جيت بالوقت المناسب، ما عندي حدا بالبيت. مو مهم، بس بتمنى انه ينتهي الموضوع بسرعة وبدون مشاكل وبدون شوشرة. ينتهي بسرعة؟ ليك أنا مالي بنت عابرة، أنا بنت بيوت. إيه لا تواخذينا، بس أنا مستعجل، يا ريت تخلصيني بسرعة. العمى بقلبك شو رومانسي، لك خد وأعطي بالحكي، لك اعمل أي شي، كل شي بيجي بسرعة إلا هي الشغلة. ولك أنو شغلة؟ الجاي كرمالها. قلت لك وينها؟ لك شو هي؟ لك القداحة، القداحة اللي شعلت لك فيها امبارح وانت معستيها. شوفي أنا ما بيتعلم علي. قداحة؟ لك ايه هي القداحة هدية من رفيقي اللي سافر على الإمارات، الله ييسر له رشاد، والله اشتقت له لرشاد. وينك؟ أنا ما بفرط فيها، فلذلك قومي جيبيها أحسن لك. ايه تكرم عينك انت ورفيقك رشاد. ايه بدي احرقك حرق انت وياه، ومن قلع من وشي. والقداحة؟ ومن قلع من وشي احسن ما جن عليك. ها يلا. العمى طلعتي حرامية قداحات كمان؟ يلا قطع عمرك. وين هي مقصوفة الرقبة الثانية؟ إيه بدي احرقك حرق انت وياه، ومن قلع من وشي. لك يا اهلا وسهلا. اهلين فيك يا قلبي. لك شو بك من امبارح عم بتدقي لي، بدك يعني ضروري، شو في؟ لك بتتذكري فاضل؟ فاضل تبع السهرة امبارح. فاضل؟ ايه تذكرته، مو هاد اللي رحت لعنده على الطاولة مشان شغل لي السيجارة، قعدنا انا وياه نحكي شوي، بس شبو؟ طلب مني عنوان بيتك وقال لي اليوم المسا بده يمرق لعندك. عم تمزحي؟ ايه والله، كنت بدي خلي لك اياها مفاجأة، بس اجيت لعندك مشان الحلوان. لك الك احلى حلوان. قربشيني. ما تخليني دق للصالون؟ وانا كمان بدك تسمحي لي بدي روح، بس لا تنسي الحلوان. قربشيني. الو أبي، كيفك؟ بدي اجي اعمل شعراتي. يلا مسافة الطريق بكون عندك. يلا bye. مساء الخير. لك يا مسا النور والخيرات والليرات. لك اهلين استاذ فاضل. كأنك بتعرفي اني جاي لعندك؟ لا أبدا، بس أنا هيك على طول بضل ببيتي بآخر أناقتي. طيب أنت عرفانة شو بدي؟ ايه عم حاول كون غشيمة. احذر شو، أنا برأيي مشان ما نضل ناخد ونعطي مع بعض على الباب، تفضل لجوا. ايه ليش لا؟ نتفضل. ما بتعرف قديش زيارتك عزيزة علي، وخاصة انت جيت بالوقت المناسب، ما عندي حدا بالبيت. مو مهم، بس بتمنى انه ينتهي الموضوع بسرعة وبدون مشاكل وبدون شوشرة. ينتهي بسرعة؟ ليك أنا مالي بنت عابرة، أنا بنت بيوت. إيه لا تواخذينا، بس أنا مستعجل، يا ريت تخلصيني بسرعة. العمى بقلبك شو رومانسي، لك خد وأعطي بالحكي، لك اعمل أي شي، كل شي بيجي بسرعة إلا هي الشغلة. ولك أنو شغلة؟ اللي جاي كرمالها. قلت لك وينها؟ لك شو هي؟ لك القداحة، القداحة اللي شعلت لك فيها امبارح وانت معستيها. شوفي أنا ما بيتعلم علي. قداحة؟ لك ايه هي القداحة هدية من رفيقي اللي سافر على الإمارات، الله ييسر له رشاد، والله اشتقت له لرشاد. وينك؟ أنا ما بفرط فيها، فلذلك قومي جيبيها أحسن لك. ايه تكرم عينك انت ورفيقك رشاد. ايه بدي احرقك حرق انت وياه، ومن قلع من وشي. والقداحة؟ ومن قلع من وشي احسن ما جن عليك. ها يلا. العمى طلعتي حرامية قداحات كمان؟ يلا قطع عمرك. وين هي مقصوفة الرقبة الثانية؟